النحل يقطف بالسدر زين الأزهار، ويجمع عسل صافي على جبح نوبة، في حكمته حكمة وفي سره أسرار، من حين طلع الشمس لين المغوبة، يحن بإذني واسمعه كل ما دار، سبحانه الخالق ويا للعجوبة، يشفي بأمر الرب من كل الأضرار، ومن خيله النحال يجمع طنوبة، والناس ترحل له على كل الأقطار، مرة شمال الدار ومرة جنوبه، ينشاف زين السدر بالعين لو مار، والنحل يفرق بالعسل من علوبه، قد خصها الله في كتابه بالأذكار، والباقي الله يعلمه في غيوبه، حيث الجبل يسكن بعزمه والأصرار، بنظام واحد ما يخالف دروبه، من حق يكتب بالنحل زين الأشعار، وخط شين للعرب ما دروبه، حكمة التميمي والتميمي لها أخبار، شاعر يطمع بالعسر والصعوبة، حنيت للماضي وأنا قلب صبار، يلا عسى في تالي العمر توبة، يلا عسى في تالي العمر توبة. سلامتكم، أخوكم الشاعر ناصر غالب عمر التميمي.